وهلا بعد ما حضرت الصوصات وجهزنا، هلا صار الوقت نشقه. بسم الله. شلون بدك تعرفوا مستوي ولا لا؟ بتعمل برمة هيك، برمة هيك، تلاقي العظمة شو طلعت ما أحلاها. كيفكم يا أحلى عالم؟ إن شاء الله تكونوا بخير دائما. بهذا الفيديو اليوم رح نسوي فروج يا حبيبي بالكيس الحراري. عندي هون الدجاجة الزغنونة، خليكم معنا لآخر الفيديو لنشوف طريقة تحضيرها لليوم. أول شغلة بدنا نساويها هلا بدنا نحضر البهارات وتتبيلة الدجاجة. طبعا أنا الدجاجة غاسلها بالملح والمي والخل، شايفين شلون بهالشكل هذا. طبعا أنا منزل فيديو على طريقة تقطيع الدجاج وطريقة تنظيفه بهالشكل، شايف شلون يابي؟ يلا نساوي. هلا أول شغلة بدي أحطها، بدي أحط معلقة كبيرة من دبس الفليفلة، وبدي أحط هلا معلقة كبيرة من دبس البندورة. بالنسبة للبهارات، أول شي هلا بدي أحط معلقة ملح، طبعا أنا بحب الملح الزايد. وهلا بدي أحط فلفل أسود نص معلقة، وبدي أحط هلا رشة صغيرة من الكركم الناعم، وبدي أحط لهم هلا معلقة ماجي. بدي أضيف عليهم هلا رشة زنجبيل ورشة صغيرة من الكاري. هلا بدي أضيف عليهم فنجان من الخل الأبيض، وبدي أضيف عليهم هلا فنجان من الزيت. وهلا بدي أجيب هون بردقانة، شايفين شلون؟ بدنا نقصها بالنص هي والليمونة، وبدنا نبلش فيهم عصر. وهلا بدي أعصر البردقانة، شايفين؟ وهلا عصر. وهلا بدي انزل فوق التتبيلة تبعنا، عصير الليمون والبردقان. طبعا الزوز شدنا البردقانة، اعطيني اياها، ما بدي. هلا بدي انزل عليهم كاسة شرب كبيرة من المي، وهلا بدنا نبلش فيهم تحريك. ها شو اسمها هي زوزي؟ زازة؟ هي زازة عيوني؟ اللي هي بدها وحدة، الله يهنيها يا بيع. هي زازة؟ شو اسمها هي زوزي؟ زازة؟ بدك تاكلي زازة؟ يلا على عيني. هلا بدي اجيب طشت كبير وبدي اخذ هالدجاجة ونزلها بقلبه، وبدنا ننزل بالتتبيلة فوقها. ايه هي بدها وحدة، الله يهنيها يا بي. طبعا ناخذ التتبيلة هيك، نحاول شو نفوتها هيك بقلبها، شايفين شلون؟ مشان تغب من التتبيلة منيح. طبعا فيكم انتو تجرحوا الدجاجة، انا ما جرحتها لانه هي الدجاجة حجمها صغير، يعني بتغب التتبيلة وما بتاخذ وقت كثير بالاستواء. خليكم معنا لاخر الفيديو. طبعا بعد ما انا خمرت الدجاجة لمدة ساعة، شايفين شلون؟ هلا بدي احطها بقلب الكيس الحراري. بسم الله. هلا بدي اخذ هيك تتبيلة انزل فيها بقلب الكيس، ها. وبدي احاول نفسها من الهواء، شايفين شلون؟ واضغطها كثير منيح. احنا حاطين قفل للكيس الحراري بقلب الكيس، بس انا بفضل الربط احسن. لا شو عم تعملي؟ لك لا يا بي. شايفين شلون؟ هلا بدي اخذها هيك الصينية وفوت فيها على الفرن دغري. وهلا بدنا نفوت فيها على الفرن، بسم الله. اذا الله احيانا شغلة ساعة ان شاء الله وبتكون الدجاجة تبعنا مورة باللوز. وهلا بعد ما حضرت الصوصات وجهزنا العدة يا بي، شايفين شلون بهالشكل هاد مشان نظبط الفروج تبعنا. طبعا الفروج انا هلا طلعته من الفرن، اكل معي وقت ساعة ونص. هلا صار الوقت لنفضيه ونطلعه من الكيس. هلا صار الوقت لنشقه، بسم الله. شايفيلي على المنظر هاد؟ هي بدها وحدة، الله يهنيها يا بي. كثير طلع الجناح، رايح نيفا الجناح، الفروج كله رايح نيفا. والله شي ناهي بالنغنغ. ولا بدي اخذ الفروج، شلون نقيمه هذا؟ بسم الله. ناخذ الفروج ونحطه هون هيك. ليش هيك؟ هي. هي بدها وحدة. الله يهنيها يا بيع. طبعا هذا شلون بدك تعرفوا مستوي ولا لا؟ بتعمل برمة هيك، برمة هيك، تلاقي العظمة شو طلعت ما أحلاها. لك ليش هيك والله شي ناهي. وصلنا معكم حبايبي لنهاية الفيديو. إذا حبيتونا لا تنسوا تعملوا subscribe للقناة وتفعلوا زر الجرس. سلام.